انه يعني طلع ويا اخوته، بس لا، لا، هو راح. يا يما، امر هذا بعد من رب العالمين، شو اسوي؟ الله يصبرك يا يما، الله يصبرك. انا ما اشوف الجبر كافي. انا بس هذا النداء اريدك اخر نداء تقدميه، يعني تقولي لآل سعود، شو تقولي لهم؟ شو تقولي لهم انت؟ وسمعتك تقولين انه يعني متمنيه انه ترحيلهم، شنو اللي تقولي لهم يعني هاي لما سمعتي بخبر وليدك او شو اقول؟ شو قلتي لهم لآل سعود انت ذيك الساعة تقولي لي انه اني انا قلت حسب الله ونعم الوكيل عليهم، ما اقول غير هذا. الله الله. لا، شو اسوي؟ غير هذا ما عندي، ما عندي قدره، لا حول ولا قوه. زين، قالوا لك يما وين مدفون، بيا مدينة بالسعودية؟ قالوا بعرعر، بعد ما ادري، قالوا بعرعر مدفون. اي. اي زين، الاوراق، يعني اوراق المستشفى وكل هاي موجودة عندكم؟ كلها عندي موجوده، اوراق المستشفى. ان شاء الله احنا راح نقدمها، يعني ناخذها منك ان شاء الله، نصورها ونقدمها امام الحكومه، لانه السفير ينكر، يقول ما عندي يعني علم اكو بعد. لا، انا امشي وياكم، اخذوني وانا اقعد وياهم ونسولف. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. ترحين وبقية امهات، ام رحيم هم الله يرحمها، وذول يعني بقية اللي مقصوصة رؤوسهم ايضا معكم ان شاء الله، ونوديكم يعني حتى تكونوا كشاهد يعني امام العالم. يا ريت، يا ريت توصلهم ونقول لهم سووا لنا ساره، ليش وين السعودية؟ اي السعوديه. هاي هلا هاي عندنا السعوديه، ما عدمناهم احنا العراقيين، ما عدمناهم. اي مو هذا، مو هم يعني هاي عندهم، هم ما يعدمون مثلا امراهم اللي الفاسدين، ما يعدمون احد من ال سعود، بس قدرتهم على ولد الخايبه. امريكي اذا انحكم هناك ماكو كتلة واحد يطلعوه، ثاني يطلعوه. زين. خلوهم حكم 50 سنه، لا تعدمون. هم شو يسوي صار؟ هم تسوي وقصوها ولعبوا بحاله، لفوا عليهم القايد. اي يما، اي اقول لك يما، قصة معروفة وكتبناها وكلها نشرناها. هو حتى شكيه مشتكي على المصري القصريه. اي. اي، حتى شكيه عنده هناك اسم، بس ما يقول يعطونا اياهم. مو هم الهه، اللي يشتكي عليهم مصيبة هاي تصير. اي، هو مشتكي. اريد اسالك يما، بالنسبة لايام حياته من كان هنا، يعني شنو اللي خلاه يروح للسعودية؟ ليش يعني؟ ها، انا قلت لك ليش راح للسعودية. هو ابوه متوفي. خواته متوفى، وانا واحنا قاعدين تجاوز. بنينا غرفة وقعدنا تجاوز. قال يما انا للزواج، انتم حالتكم مدهوره، واحنا على يوم التجاوز يطردونا، وين نروح؟ انا رايحة امشي اصير راعي. اي يما، اي. ليش؟ زين. اجاني هذا الخبر. هنا ما لقى شغل بالعراق، ما لقى. والله يا خاله، راد شرطه ما حطه، راد موظف، راد شيء ما حطه. وزناي ما طول الزواج من بعده، هو تقول مالي 77. اي، صغير بلي. يعني قال انا ظل حالك تقول مدهورين، وانا خواتي برقبتي وانت برقبتي، عنده اخوه هذا انا قلت لك عليه، انا قاعدة ويا اني مريض مو صاحي، عنده قلب. الله يساعده، الله يساعده. ايوه، انا ولا خالته عازمين مو يمي ولا احلام، كنا ندز ابويا شو من حاجة بي. الله يشافيه يا يما. عود هذا بني رادي شوية يصعدني عن الظلم والفقر. قال بدينا بنسال نقعد نرتاح، اتزوج، كان اظل دوم هالشيء. قلت يا يما كان راعي بعد ما ادري هاي القرزه عرفت السوداء، شو والله الطع تراب ونرجع. الله ينتقم منهم يما. يما، هاي بعد احنا ضريبه، هاي ضريبه، احنا الشهاده هاي شبابنا تروح بالعراق وبداخل العراق واللي برا، ترى كل العراق يما مذبوح، هو العراق. اريد الصبر. انا من قالوا لي تعجبت، شنو اعدام؟ هذه شو نسوي؟ ها، اي، مو يفجر هناك قصر الملك، راح يفجر هناك. ايوه، الله ينتقم الملك ان شاء الله، الله خير ان شاء الله تشوفه بعينك. اللي ودوا شو اسمه، ودوا الارهابيين للسعودية بلاش هيك، بدون كل شيء يعني. لا لا، وياهم ما حد لايبين، ما حد يعدم ارضاهم، ما حد يكسر. بس شايف احنا قلت شلون، لو شاف السبيع، لو شاف الشكل شنو صار، وزنها امه غبرة، امه غبرة ما حوته. لا يا يما، لا لا يما، الله يسلمك ان شاء الله، انت رفعت راسنا وكلها. والله العظيم هسه ما السنة الحسين اريد بس يبرد قلبي خاله، الليل والنهار ابكي. الله. ما مرتاحة. هاي صورتك، هاي هدوم اللي ودوهن من السعودية، هاي ما ادري افك الجنطه، هاي سبحتي وديها لابوي تسبح بيها، موصل بالهذا. كان شو نسبح؟ صلاته، صومه. يا خالة صايم سبيلة الحسين ومصلي ومنتظر للحسين، وهاي فيها هسه قرب دمه فايض فيها من التقدير. هم هذا هيك نموذج لازم يذبحوه. هذا من قال ابا عبد الله مثلي لا يباع مثلك، يعني هذا درب الامام الحسين، يمه درب الامام الحسين. الله كريم، ان شاء الله. هم ذول تدري من يعدمون شو يقولون؟ يقولون شو يقولون؟ هذا هذه يلفون عايش على البشر يقولون عدمنا. اي لازم يلف. هو مو هو لو مو موالي لاهل البيت ولو مو شيعي يسالوهم يقولوا لهم انا ذول الولد اللي رجعوا يسالون انت شيعي ومسلم، يعني كانوا الشيعي مو مسلم، غير يهودي. ما يحبون الشيعة، غير بالله. هم ارهابيين ما يحبون الشيعة، شلون يحبون الشيعة؟ وانا قالوا لي احمد شجاع وغلط. يا شو اسولف لك عنه؟ اتعب وعجز يا خالة، ليش شاتني؟ سبع، الله يحفظه، الله سبع والله، والحسن والجمال والغيرة اللي عنده. الله يرحمه. ايش بيه؟ الله يرحمه. ايش بيه؟ عذابي وجعلوا سكتوا قالوا ما والله والله من عيوني من هذا حقول. انت شو اسوي؟ ايش بيه؟ انت انا خبرتك قالوا لي راح تمشين لكربلاء. انا رايح امشي باكر وعلي للسماوه. اي، وش تقولي له لابا عبد الله لما توصلين هناك؟ شو تقولي له؟ والله بعد كل الشكاوى اشتكي عند ابا عبد الله. شو تقولي له على روحة احمد يعني؟ شو تقولي له؟ يعني ايش اقول؟ اقول حسب الله ونعم الوكيل على السعود، شو اقول؟ الله ينتقم منهم ان شاء الله يمه. الله ينتقم منهم ان شاء الله. طرب الله كريم وحكومتنا موجودة ان شاء الله ما تقصر عنه. صدام كان جلاد اكثر من عندهم وشفتي شلون صار بيه. هذول ما دمهم ولا دامت الفراعنة من قبيل. والله العظيم ظل على الزبالة، هم وجلدهم عندنا الشيعة وخلاها شلونها وكانوا ظل على الزبالة المجهول. ان شاء الله هم السعودي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله محبة ما تبقى. الله يسلمك يما، انا اسلم عليك ان شاء الله ونشوف. يطول عمرك ولا تهتمين، احنا ولدك يعني كل العراقيين ولدك. ولو كلكم ولدي ان شاء الله، كلكم ولدي والحكومة ولدي وكلكم انتم، انا بلا بيكم. وتشوفين الالم اللي تألموه على احمد. الله يرحمه. ادري قامت العلوية قالت متألمين والله على احمد. اي وهي هم انتخت والبرلمانيين انتخوا، وامس جلسه مجلس النواب كلها يعني انفتحت باسم احمد، يعني على مود ظليمتهم والبقية المعتقلين، بقية المعتقلين. انا وقت ما تردون نحاضر وياكم. ان شاء الله، اي ان شاء الله الشهادة، لانه هاي اللي ينكرون هسه احنا ما نريد منهم شيء، نريد جثث ولادنا ترجع، هاي لا اكثر ولا اقل. اي والله اي والله، لو يجيبون هم، لو يجيبون يا ترابات يحطونها يمي. ان شاء الله. هو لا وقل يا يما ما شفنا، وقل يا يما ما وقفت عليك ولا شلتك ولا حطيتك بحظي وقلبتك. لا قوة الا بالله. الله يساعدك، الله يساعدك يا يما. الله يسلمك ويحفظك يما، واحنا كلنا ولادك ان شاء الله. يطول عمرك يخليكم سالمين ان شاء الله. ما نريد ناذيك بعد اكثر ونقلب عليك المواجع. يعني قلبك ملشوم هزونا كيف الاذية، انا بس ابكي. الله يساعدك يا يما، الله يساعدك. الله كريم. وقولي له مثل ما قالت زينب سلام الله عليها، قالت له ربي ان كان هذا يرضيك فخذ حتى ترضى، خليها بعين الله سبحانه وتعالى. مثل مصيبة زينب انا مصيبتي ذبح. ذكري عبد الله وشلون اولاده وعائلته انا هم من ادوار واذكر زينب واقول هذا، وكان زينب ايش قالت على اخوتها؟ قالت عليهم وسبي وراسه 71 كان قالت. وهذا ال40 انتم بعد الاربعينيه شو؟ اكيد انا ابني سد ولا اهل البيت. الله يحفظك. والله العظيم. الله يحفظك يا يما، الله يحفظك. رحم الله والديك. بري من هالشهداء اللي راحوا وخلصوا من هالدين. كل هالشباب راحوا، شو تسوي الشباب؟ شو تسوي امي؟ انا اعطي الشهداء اثنين اخوتي اصغر مني. يعني اي والله يما، يعني بالانتفاضه اعطينا امين وعدنان، والحمد لله والشكر يما نعتبرها بعين الله هاي. يلا شو نسوي بعد؟ الله يساعدك. منها 5 و6 و10 يعني. الصبر من اهل البيت ان شاء الله من زينة. ان شاء الله هاي ضريبتنا يما. الله يحفظك يما ويعطيك ان شاء الله. بعد عني يا يما. نتواصل وياك ان شاء الله ونشوف طلباتي. ان شاء الله خابرني انت باي وقت يا هاي خابرني. ان شاء الله يما، ان شاء الله. الله يسلمك. انا في الطريق. الله يسلمك يما، في امان الله. في امان الله، الله يحفظك حرصك علي. الله يعافيك. في امان الله.